السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ جمعة مباركة إن شاء الله. كي راكم دايرين؟ غاية؟ الصحة بخير، المورال طالع، الولاد ملاح، الحمد لله. إذا أنا راني مليحة اليوم، وكنت وراني فرحانة. تعرفوا علاه؟ ما تعرفوش، غادي نقول لكم. قلت لكم كل حاجة في حياتي غادي تعرفوها، اللي نعيش أنا ونكون فرحانة بها غادي تعرفوها نتوما تاني معايا وتشاركوني الفرحة تاعي. البارح جا خويا من المهجر، كان قريب عام ونص ما جاش. بغيت يعني نصور لكم هذيك اللقطات تاع التقاء أول إيه التقاء الأم بأخي، وكانت متوحشته، وكانت قريبة سيمانة وهي تستنى فيه، سبحان الله بفارغ الصبر. كانت مريضة وكانت تقولنا دايما خصني نشوف خوكم قدامنا ربي يسهل. إذا وحنا هذيك الهضرة ما كانتش عجبتنا، دايما راك عارف الكبدة تاع الأم دايما تفكر في ولادها وخاصة اللي يكونوا في الغربة. إذا اليوم غادي البارح أنا مشيت بصح سبقني، بغيت ندير لكم هذيك اللقطات. سبحان الله. وصرات لي حتى أنا، يعني عنقته عناق راكو عارفين تاع الوحشة. والله غير عنقته، هو يبكي وأنا نبكي كيما شفته في المنام. أنا نبكي ومعنقته كنت متوحشته دايما نهضروا عليه. هو تاني حنين يبكي وأنا نبكي. سبحان الله، الأخ وصلة الرحم. سبحان الله، وما شتناش. هذه هي اللي عندها أخ. الله يجعل ربي اللي يخلي لي خويا ويخلي لي امه ويطول في عمرها ويخلي لي خوتي ويخلي لي خواتاتي. انا بما انني يعني ما ليس لدي اطفال غير انا وزوجي، كانت عندي بنت وربي دا امانته. اذا نحب هذيك اللمه تاع العائله كي نتلاقاو يعني نعاودوا نتذكروا الايام الطفوله واللي صراو، ويعاود يقول لك راك تكبر وكل واحد يحكي على ولاده. إذًا ما خصنيش نبقى غير روحي في داري وهذيك القوقعة ونصنّت الأفكار السيئة اللي تدور بيا. إذا نبغي نخرج من داري، نمشي عند لا famille تاعي وسيرتو أختي الصغرى، نمشي عندها بزاف وتنتظرني. أنا هاني نفرح كي نمشي عند الزوج تاعي دايرها كي بنته. إذًا نمشي، ومشيت وحضرت تماك. وراكم عارفين يعني اللي يسكنوا في الغربة دايمًا يجيبوا هدايا. على ذكر الهدايا، اليوم بغيت أنا نشاطر معاكم بعض الهدايا، لأن العائلة كبيرة، عائلة الزوجة عائلة الأخ وعائلة الزوجة، يعني زوجة الأخ، معناته راه غادي يجيب ما يجيب. المهم، بما أننا عائلتي صغيرة تتكون من فردين، يعني أنا اكتفى بهذه الهدايا وراني فرحانة بها. المهم عودة الأخ سالمًا، وعودتي وفرحتي كبيرة عندما رأيته من جديد. هذه هي الفرحة تاعي. ولكن ما أنا اليوم غادي غير نشارككم هذه الفرحة تاعي، عودة أخي من الغربة، وبعض الهدايا التي يجيبوها الناس الغربا للأهل تاعهم. ونوريكم بعض المشتريات للزينة اللي ضفتها البارح، أنا شريتها وباغي نوريها لكم اليوم، والمرا تستعملها ولا تستعملها. إذا نبدأ بهذا. هذا للرجال، جابه للزوج تاعي، راكم عارفينه، الرجال راهم عارفينه. يعني هذاك اللي يحسنوا به، هذيك لابوماد اللي يديروها على الدقن ويحلقوا لي الحلاق، هذا هو. إذا كاع جاب لخوتي وجاب للنساء، يعني راجلي ورجال اخرين، زوج نساب الاخرين. وجاب له عطر هواوينات كذلك. هو بما انه عنده الذوق، يعني الاخ تاعي عنده الذوق، عنده. إذا هذه لا مارك جابها لفورمان، ها هي كاتبة برو فورمان أو دو تواليت. هذا جابه كذلك، هذه هدية للزوج تاعي. نشوفوا كذلك هدية أخرى كذلك للزوج تاعي. هذا شامبوان دوسيا باربا، 3 في 1، هذا تاني شامبوان كذلك للزوج تاعي. ها وينت أبخي غازاج 3 فوا 1. وجاب بعض الأشياء أخرى. ها هي وينات اللي جابها، هذه يسموها sans sucre ajouté، راه داير لي هذه ليا أنا، ياك يعني كيما c'est un nouveau inspiration du monde تاع التفاح وجوز الهند. c'est un genre de yaourt ولا دي كومبوت مانيش عارف، ماشي كومبوت ليه pour les enfants non c'est pour les adultes. هذه كوكو et citron vert، هذه ليا sans sucre.
بلا ما بدون إضافة السكر. واللي يعني اللي فرحني بزاف هذا البوط، جابه لي بما أنني أنا مريضة بالسكري، جابه لي spécialement pour moi. هما جاب لهم دي بوط وحدوخرين يعني على مود عجبوني، بصح أنايا في بعض المرات أسوق السيارة، يعني عندي برمي ونسوق، يعني خطرة نسوق، شريت سيارة جديدة ونسوق كي الزوج تاعي هي. إذا هذا يساعدني أنا اللي مرضى السكر، بما أنني مصابة بالسكري، إذا هذا يساعدني. ونتمنى راهم كاينين هنا تاني في الجزائر، في الجزائر كاينين تاني ما شاء الله، لي مارك اللي بغيتو تورك ولا مانيش عارفة من برا، إذا يجيبوه يديروه في الدار ولا يخرجوا به، خاصة في هذا البرد القارس إن شاء الله يديروه. وراك عارف أشياء أخرى كذلك لا تخلو كل يعني الحقائب تاع المغتربين لا تخلو من هذه الأشياء، الفواكه، المكسرات، الحلويات، إذا كل شيء المهم ماشي للشبعة، للذوق، وكاع لا فامي قلت راها كبيرة، المهم كل واحد ما يبقاش خاطره. والشيء الآخر اللي بغيت نوريه لكم، إذا نشكر خويا على هاد الهدايا وإن كانت بسيطة ولكن ثمينة عندي أنا. هاشا شريت أنا البارح، قلت لكم واحد الفيديو قلت لكم أنا عطوري يعني ما نقعدش، كانت عندي دوف جو كخوا لو ديرني كيقولوا الديرني بارفان اللي وريته لكم، هذا شريته ب40,000. هذا جو تام والله الريحة تاعه شابة، وريحته بسيطة ومليحة، ماشي حتى تفحفح حتى يشموها الناس ويقولوا ديريه في دارك وخلاص. إذا هذا هو جو تام او دو تواليت، هذا يسموه او دو تواليت بوغيل، هما كاتبين حتى الفوق بوغيل، هي وين يعني لها. هذا تاني مليح والله العظيم غير مليح، ماشي غير ملي راني نديره. وهذا هو اللي بغيت نوريه لكم، هذا اللي راه طايح في السوق، انواع وانواع وباثمنه مختلفه. هذا سمحوا لي اوي صدق، هذا جوز الهند، هما دايرين كوكو اويل، هو ويل دو كوكو، يعني جودة عالية. باش تعرفوا كيفاش جودة عالية هما كاتبين جودة عالية، لخاطرش راهم غير يجيبوا، وكاين اللي من الهند، كاين من باكستان، وهذا باكستاني، إنتاج باكستاني، ودايرين هنا حلال، معناتها هما تاني يستعملوا في الطبخ تاعهم جوز الهند، زيت جوز الهند، وإحنا نستعملوه للصحة. نديروه قلت لكم راني دايرت لكم وصفة تاع الليمون، إذا نديروه فوقه تذوبوه لخاطرش هذا يكون جامد، وهذا هو الأوريجينال. ها هما دايرين هو دايرينه من الطبيعة، يعني اللي قال لك طبيعي، جوز الهند طبيعي بيور ناتورال، يعني بيور ناتورال. ها هو إذا هذا هو كاتبين هنايا، شوف كاتبين اون انجلي وكاتبين هنايا بالعربية جودة عالية، معناته اوريجينال سافيدير طاب بيور، ماشي مغشوش، وهنا دايرين حلال خاطش هما يستعملوه في الطبخ تاعهم. انا مانيش عارفه، كاين بوتيتر هنا كاين اللي يستعملوه، وانا قلت لكم هذا للزينه، للزينه مثلا كي تستعملوه لو قلت لكم للبطن تاعكم، للشعر، اذا ناتوريل. اللي عندها بنتها شعرها شويه حرش، وهذوك من احنا نقولوا مش ناتيف الامامي، يعني الشعر الامامي طالع، ديره لبنتها تذوبه شويه هكا خاطرش راه جامد، وديره لها تطلي لها من القدام هكا. وكاين قلت لكم ديروه قبل ما ديروا هذاك الليمون اللي قلت لكم تاع تخسيس البطن، ديروا فوطه سخونه، ومن بعد تمسحوا بها هذيك المنطقة اللي راكم باغيين تقوم بالتخسيس تاعها البطن، إذا وتمسحوا، ومن بعد ديروا جوز الهند، تطلوا جوز الهند على ديك المنطقة على البطن، ومن بعد ديروا الوصفة اللي قلت لكم تاع هذا يصلح، وهذا ضروري في يعني في البيت، والله غير ضروري. خواتاتي في الأخير، نتمنى تكون عجبتكم هذا، عجبكم
ما قدّمته ليكم عجبتكم في هذا الفيديو إن شاء الله، واش نتمنى لكم بما أنني في يوم الجمعة أنا راني درت الفطور تاعي دائمًا قُلت لكم أنا عندي الكسكس يعني طبق رئيسي ولا طبق مقدس عندنا، يعني جماعة ما تفوتش بلا كسكس راكم عارفين القيرة في الدار، تكوني مريضة تكوني هو خصك يحضر، إذا معليش والله غير باش نفرحوا رواحنا حتى حنا توالفناه. كيما الصلاة عندنا يوم الجمعة يعني sacré سبحان الله الجمعة يوم عيد، إذا نستغلّوه في الحاجة اللي تنفع، وبما أن راهم جمعة وقلنا يوم مقدس عند المسلمين كافةً، نقراو شوية قرآن، نقراو سورة الكهف، أنا ما رانيش نوريكم راني عارفة باللي كاع كل مسلم جزائري ولا كل مسلم عربي راهم يعرفوا ذا الصوالح، نحاولوا نعمّروها بما يرضي الله، ببعض الخيرات، ببعض الصدقات، ولو حاجة قليلة ما عليش، بالقرآن الكريم. بقراءة سورة الكهف إن شاء الله اللي تبقى كي النور يعني ما تبقى نور علينا، ونقرا نور لينا في يعني من كل سيمانة، سيمانة نقروها سبحان الله غادي تعمرنا ديك السيمانة ب بالأنوار والله الله، ونقرا شوي قرآن على الميتين، وندعي للميتين الأموات تاوعنا مهما كانوا أمواتنا وأموات المسلمين إن شاء الله، وندعيو للمرضى نكتروا من دعاء للدعاء للمرضى، وندعو قلنا للأموات والأحياء وخاصةً المرضى، نصدقوا في هذا اليوم نكتروا من الصدقات، لأن الصدقة ظِل يوم يعني هي اللي تضلّل علينا يوم القيامة إن شاء الله. إذًا والصدقة كذلك يعني سبحان الله أنت تدخّل الفرحة لقلبك وتدخّل الفرحة اللي غادي تصدّق عليه تمد له، والله شوفوا كي تمدّوا الصدقة وتشوفوا في وجه هذاك اللي في وجه اللي أدّى الصدقة وتشوفوا الوجه تاع الفرحة اللي دخّلتها لقلبه، يعني يبان على وجهه. نتمنى لكم جمعة مباركة إن شاء الله، وصحة جيدة، ونهار مليء بالفرحة والسعادة إن شاء الله. يعني إحنا رانا فرحانين في هذا اليوم، ما ننسوش يعني لقلبنا يعني لقلبنا رانا فرحانين في الدنيا، ونفرحوا كذلك نديروا حاجة مليحة للهيه يعني للدار اللي راها جاية إن شاء الله الدار الآخرة، ما ننسوا لا هاك لا هاك، يعني ربي ما حرمنا حتى من حاجة، الدين تاعنا مسهّل لنا كل شيء. إذًا جمعة مباركة ويوم سعيد إن شاء الله، إذا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك وabonnez-vous، abonnez-vous. راكم عارفين الشرط تاع باش يأكسبتيو لهاد القناة، إذًا 1000 ساعة 4000 ساعة و1000 أبوني، أنا راني محتاجتكم في هذه البداية، إذًا أنا راني محتاجتكم، الله يستركم والله يحفظكم، وتقبلوا مني أحلى التحيات إن شاء الله تاع هذا اليوم الجميل واليوم المقدس عند المسلمين، وتبقوا على خير وتهلاو في صحتكم، تهلاو في رواحكم، تهلاو في ولادكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.